Salam bnat ou marhaba bikom sur la chaîne d'Elysée Beauty. Heureuse de vous retrouver pour une nouvelle vidéo. J'espère que vous allez bien, que كلشي دايز كيما تمنيتو. جيت لكم اليوم فيديو جديده، جيت لكم كيما تكونوا قريتو une vidéo favori ديال الشهر ديال ماي. سي فري كو هاد لا فيديو فافوري نتوما كثيرات كطلبوها مني، مي جو نو كومبرون با، ما كنقدرش نديرها كل شهر. واش الشهور كيدوزو دغيا ولا شنو؟ جو نو سي با، مي ان توكا ديما كنلقى الشهر داز وما درتش الفافوري ديالو، الشهر داز وما درتش الفافوري ديالو. قلت هاد الشهر ديال ماي اي فيو كو fin mai c'est mon anniversaire, et oui le 31 mai c'est mon anniversaire, donc on تقولوا ليش happy birthday. Donc vu que c'est mon anniversaire قلت je vais faire exception et هاد الشهر غادي ندير شنو هما لي فافوري ديالي. دونك باش ما نزيدش نطول حيت لا فيديو سيغمون غادي تكون طويله، غادي نبدا لكم tout de suite بلي فافوري ديالي ديال الشهر ديال مي. سي بارتي. غنبداو بلا كاتيجوري gourmandise. Alors في لا كاتيجوري gourmandise غادي نبدا ب ce muesli con chocolate qui est hyper bon. مي بنين لواحد الدرجه خطيره جدا. بون الا كنتو او ريجيم فودغي ميو ما تشريوهش، نطلع لكم من الاخر. سي ان مويسلي اللي كيتباع في ميركادونا في اسبانيا، كيتباع في واحد سونتر كوميرسيال ديالهم، ماشي سونتر كوميرسيال، بحال ان سوبر مارشي ديالهم اللي سميتو ميركادونا. سي اون مارك دو سوبر مارشي، بحال مثلا قلت لكم ان برودوي كارفور، هذا سي ان برودوي ميركادونا. اي دونك الا كان عندكم شي حد في اسبانيا اولا واحد لابوني في سناب شات قالت لي بلي كيتباع ايغالمون في تطوان، الا بو تشريه من تطوان et la goûter وعجبها بزاف. donc c'est هاد le muesli con chocolate qui est hyper bon. je pense داير 1 euro شي حاجه، المهم قل من 2 euros. et il est trop bon, il est trop bon. franchement il a غلاضيت c'est en partie à cause de lui. انا علمتكم. Ensuite toujours في les gourmandises هاد les cracottes ديال Carrefour au blé complet, les tartines بحال هكذا au blé complet, et c'est trop bon. انا ساليت البواطه الاولى، دونك هاي البواطه الثانيه بحال هكذا. ابري انا عجبني اي جو بونس ما مير ما عجبهاش بزاف، وقيلا ما مير ما عجبهاش بزاف، جاها داير بحال الفرشي. بون انا جي بوكو ايمي، مي ما مير ما عجبهاش فريمون، مي انا عجبني. دونك فوالا انا عجبني هذا. توجور ان برودوي كارفور، هاد لي بتي بان غريي au blé complet sans sucre ajouté. Vraiment زوينين سيرفيزات بحال هكذا grillés. Ce sont des biscottes mais améliorés. هذا احسن من البسكوت fois 1000. Et en plus c'est du blé complet, donc c'est du pain complet, c'est très bon pour la santé. C'est عامر بلي فيبر، ما كيغلطش à condition ما تبقاوش تاكلوا الدورو تاكلوه bien sûr. انا je le trouve trop bon هذا. De chez Carrefour, je pense qu'il coûte 25 dirhams. كيعجبني هاد لو تي اروماتيزي ديال احمد تي اللي خديته من مرجان سيت فواسي. لا سافور بريفيري ديالي هي اللي مبقاش فيها بزاف، بوم. سي ايبر بون. لا سافور بريفيري ديالي فيه هي بوم. هو فيه بوم، فيه بيش اي فروي دو لا باسيون، فيه فريز اي فيه سيترون، مي انا بوم. دايوغ بقاو لي فيها غير جوج، هذا واحد اخر. j'adore. c'est du thé noir, c'est pas du thé vert, mais c'est حيت لو thé vert احسن من لو thé noir. Et c'est hyper bon. Donc voilà, Atmina, désolée. من مرجان toujours j'ai pris had Tesser. C'est un maféchkar 0% de sucre, et c'est bon. C'est en fait un concentré de fruits, un concentré de citron اللي كتخلطوا مع الماء باش كي ارomatiser الكلمه ديالك. pour les gens اللي بحالي مثلا ما كيشربوش بزاف، ما كيعجبهمش بزاف المذاق د الماء، دونك دوكو ils ont du mal à boire. اللهم تاخذوا هذا فيه بزاف ديال لي زاروم، كاين citron، كاين menthe، كاين fruit de la passion je pense، كاين fruit rouge. دونك انا خديت سيترون باسكو جادور سا. دونك دير غير واحد شي شويش ديال هاد لو ليكيد اروماتيزي او سيترون، وكتزيد عليه الكاس ديال الماء ديالك كتعمرو كامل، اي تو ا دو لو سيتروني tout simplement. بحال مثلا عرفتو اكواريوس، ملي كتشرب اكواريوس با تو اكواريوس مي سي توا كي لا بريبار. اي فوالا هاد القرعه هادي كدير لك 5 لتر ديال الماء، اي سي ايبر بون. داك النهار باش بات معايا دنيا ذوقتها منه، يعجبها فريمون بزاف، اي ترو بون.
pour terminer, un jus que j'adore, واحد Marrakech citron. Je pense que faites la vidéo que je suis une malade de citron. كنحاوق على citron. Mais هاد Marrakech citron, il est top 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 top, il est trop bon. C'est le seul jus اللي كنساليه كنساليه باسكو انا دابيتود كنحل الجو كنشرب منه كاس من بعد كنلوحو باسكو خص كيدخل له الهواء وما كنبقاش نشربو هكذاك باسكو ما كيعجبنيش. هذا il est trop bon le Marrakech citron. Je valide. والله ما كندير اشهار فريمون هادو سون لي برودوي اللي عجبوني en termes de gourmandise. Deux derniers produits gourmandise pour terminer. عندكم هاد لي صوص انا كيعجبوني بزاف. هادي سي لا صوص arrabbiata. سي لا صوص arrabbiata يعني صوص كتكون حاره شويه. كيمكن لك دير لي بات ديالك وكتزيد عليهم هاد لا صوص هادي باش كتحرر اولا تو سامبلومون باغ اكزومبل دير شتي دير غير الكوميروطون ودير معاها هاد لا صوص arrabbiata. سي ان فري ديليس. خديتها من مرجان. سي لا مارك ساكلا. C'est très bon. Et pour terminer, une dernière petite gourmandise signée Carrefour cette fois-ci, c'est la tapenade noire. Les زيتون مطحون. عرفتوا ديك الطابوناد اللي كيحطوا لكم تو سامبلومون ملي كتمشيو للريستورون قبل ما كتعشى كيحطوا لكم الخبز والزيتون والزبده. خبز وطابوناد وزبده. انا كنضرب الخبز وطابوناد والزبده وملي كتحط البلا كنكون شبعت ديجا باش كنضرب داكشي كامل. عزيز عليا لا طابوناد بزاف. عزيز عليا الزيتون en général et donc voilà à quoi elle ressemble. كدهن بها الخبيز ديالك et c'est un vrai délice. Voilà. C'était tout pour la catégorie gourmandise. Baraka ma نجيبو لراسنا الجوع نمشيو لا كاتيجوري الثانيه. C'est parti, soin de visage. Concernant les favoris ديالي في le soin de visage pour le mois ديال ماي ها هما حطيتهم حدايا باش ما نساهمش باش نحاول ما نساهمش au maximum. Alors déjà باش كنغسل وجهي هاد لو برودوي ديال Garnier Pure Active Énergie Fruitée. Je le trouve top et en plus il est pas cher كتلقاوه في la grande surface. ما عرفتش بشحال عاوتاني باسكو ما كنعقلش على لي بري. Je suis désolée mais bon ما غاديش يكون غالي بزاف. C'est un produit Garnier. Les produits Garnier ما غاليينش vraiment. انا je le trouve trop bien. en plus فيه واحد الريحه زوينه ملي كتغسل به وجهك هكذا في الصباح منعشه كتفيقك. دونك انا كيعجبني هذا البرودوي ديال Garnier هو باش كنغسل وجهي. généralement ماشي كل صباح حيت انا ما كنبغيش انغريسي كاميم وجهي كل صباح به. concernant les produits soins de visage toujours ما كنحيدش مني لو ميسيلير. انا دايرها غير فواحد لو بشيت يعني سا سير ريان اصلا نوريكم لو بشيت. ها هو لو ميسيلير ديال بيوديرما كنديرها انا في هذا البشيت ديال سكين فود. خويت لودغوز اللي كانت فيه ودايرها هي هنا هي باش كنمسح وجهي. دونك بيوديرما ما كتحيدش مني. بيوديرما هي احسن او ميسيلير جربت في حياتي. ما كتكش في عينك ما والو. هذه ديال كوداج مالوغوزمون ضراتني في عيني دونك ما كنستعملهاش. باغ كونطخ قلت لكم لا بيوديرما top, franchement magnifique. Par contre un produit codage اللي عجبني هاد المره سي كوداج ولا كوديج ما عرفتش كي كتقرا. سي هاد لا كريم دو جور كي كوم فو بوفي لو فوار خويتها اول مره. ما وريتكمش اول مره نخوي اون كريم. ساليتها كملتها لحستها تو سكو فو فولي دونك ما بقاش كاع فيها. دونك هاد لا كريم زوينه باسكو تو سامبلومون ما نوضاتليش الحبوب ودايره خدمتها اي ليدغات سون بلوس. فافوري فريمون كريم دو جور اللي كنستعمل اكطويلمون عجبتني بزاف باسكو ما نوضاتليش الحبوب اي جو سون كو مون فيزاج رطيط بحال اون بو دو بيبي. سي هاد لو برودوي هاد لا كريم دي كريم ديال ليسانس دو مراكش. ديجا لو باكاجين ديالهم سوبر كيوت كوم فو بوفي لو فوار. هاد لي بتي تروك اي تو et donc voilà كتحلها et c'est un flacon pompe. c'est hygiénique vraiment. هاد la crème donc je la trouve hygiénique en termes de packaging mais vraiment زوينه بزاف. هاد la crème ديال ليسانس دو مراكش زعما جولي ديكوفيرت. تقدروا تلقاو لي برودوي ديال ليسانس دو مراكش باسكو بزاف سولوني على سناب شات فين يقدروا يلقاوهم. تقدروا تلقاوهم في موروكو مول الفوق في ديك السوق اللي كاين الفوق في موروكو مول. ابري ما عقلتش فين تقدروا تلقاو encore. en tout cas je vais essayer si j'ai plus d'infos je vais essayer de vous mettre tout ça en barre d'infos. Franchement il est top. et عندك حتى هاد لا كريم كونتور دي زيو ديال ليسانس دو مراكش. هادي لو ريغاردي-moi حتى هي سي ان فافوري ديال هاد الشهر ديال ماي باسكو حسيت بحال لي ريدول بداو كينقصوا لي شويه نورمال باسكو لي فيت ا باز دو ويل دو فيك دو بيبان دو بارباري. وراكم عارفين المفعول ديال الزيت ديال الهنديه على لي ريد لي ريدول كينقصوا منهم اي هادي مصيبه به.
علاش كيعجبني بزاف وكنفضلو على هذا ديال ارغون ايسانس في الصباح باسكو تو سامبلومون هذا زيت يعني هذا كنقدر نديرو في الليل ونعس به مي زيت الصباح ودير لانتيسير ديالك موراها ما كيصلحش هذا فيو كو لا تيكستور ديالو كريم هذا ديال ليسونس دو مراكش كنفضلو بزاف هو اللي كنستعمل كل صباح باش كنهيدراتي لو كونتور ديال العين ديالي في لي سوان فيزاج بريفيري ديالي عندكم هذا الكوماج ديال الماف مازال هو مون بريفيري هاد الساعه كيعجبني بزاف هو اللي كنستعمل لا فاموز بروس زيت غارد كنحماق عليها فريمون مني ما كنبقاش نغسل وجهي بها لمده طويله كنلقى حبيبات كيبداو ينوضوا دونك عاد كنعاود نرجع ليها فرانشمون ما خاصنيش نحبسها حيت ملي كنديرها الحبوب كينقصوا ليا في الوجه ديالي دونك انا عجبتني هاد لا بروس ديال زيت غارد غادي نخلي لكم منين خديتها اون بار دانفو دونك نيزيتي با اتشيكي توجور ملي كينوضوا لي حبيبات صغيرين في وجهي هكذا حبيبات ديال الصهد ولا حبيبات ناضوا بشي برودوي بيتيتر ما والمنيش شنو كينفعني معاهم كتنفعني معاهم هاد لو بريسيوز هاد لا لوسيون او بريسيوز كانت كتباع شحال هادي عندنا في لي بارافارماسي في المغرب ولكن حبسوها ما عرفتش علاش دونك دوكو دابا هاد لو بريسيوز مثلا كتلقاوها عند لي فوندوز فيسبوك بحال اسماء اكسسوارز شوب غادي نخلي لكم لو لين ديالها اون بار دانفو. Et pour terminer في les produits soins de visage اللي كيعجبوني بزاف هي هاد l'huile d'arbre à thé ديال The Body Shop اي هادي elle efficace contre les boutons مثلا لا ناط ليا حبوبه هي زيت كندير شويه في صبعي بحال هكا وكندوزو على الحبوبه كتكرم الحبوبه 2 à 3 جور ديك الحبوبه كتكون مشات فحالها دونك هذا هو لينمي محارب الحبوب في الوجه ديالي هو هاد الويل داربغاتي ديال دو باري شوب كيبيعوهم حتى في التعاونيات هاد الويل داربغاتي ولكن انا ما مجرباهمش كنقول لكم شنو انا مجربه ديال دو بادي شوب خديتها من دو بادي شوب د مراكش كنظن ب 69 درهم دونك قول واحد 70 درهم. Donc voilà pour les produits soins de visage. ندوزو la catégorie اللي موراها les produits soins pour le corps. Concernant les produits pour le corps غتكونوا عرفتوهم vu que à chaque fois هما اللي كنهضر لكم عليهم حيت هما اللي كنحماق عليهم بزاف منكم كاريمون مشاو شراوهم من عند اسماء accessories shop vu que كتبيعهم وصيفطوا لي دي ميساج قلتوا لي فرانشمون زينب tu as raison ça sent trop bon c'est هاد la gamme ديال rituals هاد الروز Indian rose and sweet almond oil elles sont divinement bon كتعطيك الريحه خطيره بزاف ما نقدرش نشرح لكم الريحه كيفاش عامله ولكن عرفتي شحال زوينه ما يمكنش وكتبقى لاصقه في الحوايج ديالك عندك هاد لا موس دو دوش هاد لويل دو دوش عندي لو غوماج ديال لا ميم غام اللي هو هذا اي عندي لا كريم بور لو كور هاني تاتش اللي هي هذه اي كاملين فرانشمون هاد لا غام كامله ديال ريتوالز خطيره بزاف ريتوالز كاين ان بتي بو بارتو في العالم كاين في اسبانيا كاين في فرنسا ايتترا اي كاينه اسماء اكسسوارز شوب لا فوندوز فيسبوك اللي كتبيعوها نخلي لكم لو لين ديالها اون بار دانفو اي بي غروس ديكوفيرت هاد الشهر ديال مي فيو كو انا اكبر معكازه كاينه على وجه هاد الارض اكو ملي كنخرج شحال مره كنعكز نابليكي لا كريم هيدراتون بور لو كور ديال ريتوالز لقيت l'alternative tarara c'est هاد l'huile de douche l'huile soin de l'eau ديال l'essence de Marrakech. Donc déjà les packaging كيديما ديال l'essence de Marrakech زوينين ولكن ce qui est vraiment magnifique c'est كيفاش لا بو ديالك كتبقى هيدراتي تحت لا دوش. دونك انا عندي ديجا اون ميل دو دوش ديال ريتوالز ها هي كنت كنستعملها سي فري كو كتهيدراتي لك لا بو تحت لا دوش ولكن سا نا ريان افوار مع هادي خطيره عليها هادي فوا 1000 كومون فوز اكسبليكي هادي كتهيدراتي لك لا بو ملي كتخرج كنحس كاميم زعما لا زدت هيدراتيت لا بو ديالي غادي يكون حسن حيت واخا هكاك ما كتهيدراتيش بيان كوم يلفو كتخلي فيك ريحه غزاله كتلصق لك في الحوايج تو سكو تو فو ولكن من نخرج خاصني ولا بد ما نعاود نستعمل لا كريم هيدراتون ديال ريتوالز هادي كتستعملها تحت الماء سي اون ويل دو دوش كيما قلت لكم كتخوي زيت كدهن به يدك كدهن به لو كور ديالك كامل كتدوش كتحيد زعما الزيت كدوش من بعد كتخرج لا بو ديالك ماشي غير هيدراتي كتحس براسك بحال داهن 500 بوم كوربوريل بلا ما دهن حتى شي حاجه هذا سي لالتيرناتيف بور لي جون معكازه فحالي فرانشمون لا كنتي معكازه فحالي هذا غادي يهنيك هذا
c'est le saint graal ديال المagazine. je vous jure parce que كنخرج كنديرها لابو كنلقاها طبار بحال هيدغاطيتها 500 مره الوغ كو استعملت غير هذا تحت لا دوش وخرجت ما درتش ليدغاطاسيون اي ليدغاطاسيون الي او توب. باغ كونطخ اتونسيون دغيا كيهبط دغيا كيسالي يعني ما حاولوا ما تستعملوش بزاف ديال الكميه ملي تكونوا تحت الماء الا شريتو هذا باسكو هذا يلاه استعملته انا 4 المرات شوفوا شحال هبط يعني دغيا كيهبط احتالوا عليه باش ما يسالي لكمش دغيا. دونك فوالا قلت لكم على البرودوي ديال ليسونس دو مراكش l'huile de douche ديالو اي بي بور تيرميني سا نا ريان افوار افيك لو كور ولكن قلت خاصني نخشيها ما غاديش نعاود نحط لكم اون فيديو فان ما بغيتش ندير في لي فافوري شنو هما لي برودوي فافوري ديال الشعر ديالي باسكو درت لكم ديجا اون روتين ديال لي شفو غنخليها لكم في هذا لو الا كنتو مازال ما شفتوهاش مي ما كنتش حطيت فيها لو شامبوان سيك باسكو جو تروف كو لو شامبوان سيك ايت انديسبونسابل دون السونس او انا دغيا لي راسين ديالي كيوليو غراس والشعر ديالي من التحت كيبقى نورمال وما كخصنيش نغسلو بزاف حيت الديرماتو ديالي قالت لي ماكسيموم تغسلي شعرك واحد 2 مرات في السيمانه. انا كندير 3 مرات في السيمانه واخا هكا خاصني ما اكثر. داكشي علاش كنستعمل لي شامبوان سيك. انا عندي هاد جيرلز اونلي اللي خديتو عند اسماء اكسسوارز شوب. الوغ مون بريفيري ريست هذاك ديال افون غير هي ما لقيتش منين ناخذو حيت خاصك تلقى اون فوندوز افون باش تشري البرودوي ايتترا اي دونك جي با يو طون دو شيرشي ايتترا مي انا مون برودوي فافوري في لي شامبوان سيك هو ديال افون هو الاول. عاد جيرلز الخضر ماشي هذا. عاد هاد جيرلز بور لي برون. عاد لو باتيست لوريجينال ما جربتش لي باتيست كاملين جربت غير داك لوريجينال اللي فيه الابيض والخضر وما كانش عجبني بزاف حيت كان كيخلي بزاف ديال البيوضه في الشعر افون ما كيخليهاش وكيخلي لك واحد الريحه خطيره في الشعر ديالك. داكشي علاش كيعجبني بزاف ديال افون. دونك الا لقيت منين نشريه هو اللي غادي نعاود نشريه سي سور. دونك بور المومون كنستعمل هاد لو جيرلز اونلي مي اون توكا خاصكم ولا بد ما يكون عندكم شامبوان سيك في الدار حيت ما غاديش تبقاو تغسلوا شعركم اشاك فوا وهذا كيعتق الموقف. سالينا من هاد لا كاتيجوري ندوزو لا ديرنيير كاتيجوري اللي كنقترح عليكم واللي غتكونوا كتسينوها هي لا كاتيجوري ميك اب. في لي فافوري ديالي ديال مي غادي تكونوا عارفينها لي كولور بوب فورسيمون. عندي 12 كولور بوب. لكن نتوما شفتوش لي سواتش ديال لي كولور بوب غنخلي لكم لا فيديو هنايا في هذا لو اي باش تمشيو تشوفوا لي سواتش سور ليفر ديال لي كولور بوب اللي عندي. الوغ مي بريفيري في الشهر ديال مي اي مي بريفيري دون لابسولو هو لوميير 2 هو تراب هو ليتشي و سيسو جو بونس سي تو. هاد لي كات صافي هاد لي كات هما مي بريفيري و انستيغيتور تا هو كيعجبني. 5 عندي ديال لي بريفيري في الشهر ديال مي كنحماق عليهم لي كولور بوب كديرهم اي سون سون ترانسفير كتشرب كتاكل ترانكيل اي بي سورتو ملي كنبوس مي نوفو ما كنبقاش نلصق فيهم اشاك فوا الروج ا ليفر اي سا سي توب اي اون بليس ما كيبقاش يلصق لك في سنانك. اي وي لي روج ا ليفر ليكيد سون ترانسفير ما كيلصقوش في سنانك كيلصقوا لك في الاول ابخي غير كتمسحو ما كيعاودش يلصق. هادو مصيبه انت غادي هما كيلصقوا. دونك كيهنيني داك لي كولور بوب جلي زادور. جربت لو نيكس لانجري جاني موان بيان اي جربت لو نيكس سويد حتى هو جاني موان بيان كو لي كولور بوب. مي فافوري ميك اب هاد لو كريون ا سورسي ديال جيفنشي ما بقيتش كنتفارق معاه وليت ديما دايوغ غيسالي لي خاصني ولا بد ما نمشي نشريه. شوفوا شحال سالا صافي قتلتو كليتو. علاش عجبني باسكو لا تيكستور ديالو الي بودروز ماشي ديك لا تيكستور كريم يعني ملي كتصايب به حجبانك ما كيبقاش يلصق لك الحجبان ديالك وتبقى تمسح وداكشي. هذا لا تيكستور ديالو بودروز اي ان ميم طون كيتراسي ايبر بيان. هذا ديال جيفنشي سي لو ايبرو شو et le fait que il est poudreux هذا هو احسن واحد عندي جوستومون حيت بودرو. في لو ميك اب توجور اي بور لي سورسيل البلاصه هاد البلاصه هاد لاركات سورسيليير ملي كنبغي نبيضها احسن واحد كيبيضها ليا وكيقادها ليا وكيبينها لي نيت سي هاد لو سوميتا اللي كنت انا كانوا لا مارك عطاوه ليا مي il est dispo في لي سونتر دو بوتي كتلقاهم سورتو عند لي سونتر دو بوتي اللي كتمشيو لعندهم هما اللي كيبيعوا هاد لا مارك ديال سوميتا. توجور في الميك اب هاد لا بيبي كريم ديال غيرلان. نتوما كثير كتسولوني شنو هي لا بيبي كريم بريفيري ديالك شنو هي لا بيبي كريم اللي كديري ايتترا. دونك انا نعطيكم لا ريبونس في هاد لا فيديو فافوري اون فوا بور توت سي هاد لا بيبي بيوري بوستر ديال غيرلان. Je sais pas si vous arrivez à voir avec les lumières artificielles. Donc هي elle se présente comme ceci. Elle est top. فيها SPF de 30 يعني كتحميك حتى من اشعه الشمس. اي انا جو لا تروف توب كتعجبني بزاف هذه ديال بيبي بيوري بوستر ديال غيرلان. اي ترو بيان. انا جو لي ان تانت بيبي 3 ناتورال.
Les produits toujours pour le visage, le make-up, كيحمقني هذا le fond de teint poudre ديال Givenchy qui se présente comme ceci. Donc fait une petite houppette هنايا كتجيني ما كتصلح لي والو هاد لا houppette كناخذ البانسو ديالي et هنا fait une partie rosée qui te donne bonne mine et une partie poudre tout simplement pour corriger le teint ديالك matifier etc. انا ما عنديش مع لي فون دو تان بزاف. انا لما كنت غادا لشي عرس ولا غادا لشي ايفينمون ولا معروضه لشي بلاصه ما تلقانيش دايره فون دو تان، كتلقاني سوا دايره بيبي كريم سوا ما دايره والو سوا دايره جوست اون بودر بحال هكذا. هذه سي اون بودر فون دو تان مي الي با ثقيله دونك تقدر تلقاني دايره غير هذه الي بارفيت اي كتعطيك واحد ليفي بون مين ديريكتومون. هاد لا بودر ديال جيفنشي تان كوتور. Les produits toujours make-up ناري عندي بزاف. le produit préféré ديالي دابا pour les cernes هو هاد لو فيت مي ديال ميبلين اللي غادي تلقاوه داير 76 درهم في مرجان وفي لي غراند سيرفاس لا بيبي ولا مع كارفور وداكشي اكسيتيرا. pour les highlighter كاينين دو هايلايتر اللي عاجبيني بزاف هاد الساعه. هو بون بيان سور ديال دابا نتا هو كيحمقني سي جوست كو فيو كتهرس ولا كيعصبني. لو ماري لومينايزر كتعرفوه عندي واحد جديد مازال ما بغيتش نحلو قلت نكمل هادو اللي محلولين ديجا. alors pour le moment pour هاد الشهر ديال مي لي فافوري ديالي في لي هايلايتر كاين هاد لو هايلايتر ديال كيكو en teinte numéro 02 le Bimo Flight qui se présente comme ceci. donc هذا très très bien. et هاد الهايلايتر ليكيد ديال سيغما le liquid highlighter afterglow. pour ce qui est de la poudre matifiante كتعجبني هذه ديال The Balm Sexy Mama présente comme ceci كتعرفوها sûrement غتكونوا فايتين شايفينها etc. elle est très très bien mais bon زعما ماشي منها تخلقوا زعما elle est substituable زعما يمكن لكم تستعملوا بلاصتها ديال افون ولا ديال ميبلين يعني elle est pas exceptionnelle mais زوينه كتماتيفي لك مزيان الوجه ديالك. en termes de bronzer كاينين دو اللي عاجبيني بزاف بزاف بزاف. عاجبني هاد لو باما ماما اوبس هاد لو باما ماما ديال The Balm حيت لا كولور ديالو لي بارفيت. اي عجبني هاد لو سيغما نايت لايف لا كوليكسيون ديال كاميلا كويلو لو لايم لايت برونزر اي لا كولور ديالو تقريبا بحال ديال باما ماما. هادو واعرين هادو سو سون مي هايلايتر مي برونزر بريفيري ديال الشهر ديال مي. اي سون توب. لا تيكستور دغيا كتخدم دغيا كتاستومبا اي سورتو ما فيهاش كاع حس لورانجي دونك دوكو ما كتبانش موسخ. j'adore هاد لي دو برونزر. لي tout ce qui est blush عندكم ما بريفيري و مي بريفيري ديال هاد الشهر ديال مي. ديجا هاد لا باليت غلامورous بلاش ديال بي اش كوزميتيكس اللي خديتها من عند ايمان يونيك شوب. غنخلي لكم لو لين ديال لا باج ديالها اون بار دانفو. دونك الي كومبليت فيها كاع اللوينات زعما هذه ملي كتكون مسافر تو تو دي با واش هاد البلاش غادي يجي مع هاد الماكياج كتهز هاد لا باليت كامله اي تو سي كو كاع الماكياج اللي غادي دير غادي يجي معاه او موان اون كولور من هاد لا باليت. الي توب بيغمونطاسيون خطيره اون بليس ما غالياش فريمون جو بونس قل من 200 درهم تكون 190 درهم ولا شي حاجه بحال هكذا. دو زوتر بلاش اللي عاجبيني لو هوت ماما ديال The Balm il se présente comme ceci كيشبه شويه لورغازم ديال نارس. donc il se présente comme ceci. il est un petit peu pailleté je sais pas si vous arrivez à voir il est pailleté شويه يعني خاص تكون عندك لا مان ليجير ملي تكون ابليكي باش ما تبانش بحال اون بوله فازيت. اي عجبني هاد لو بلاش ديال سيغما collection toujours Nightlife by Camila Coelho le Hotspot Powder Blush et واحد la jolie couleur orangée fait كتعطيك directement bonne mine quand tu la portes. elle est exceptionnelle la couleur زوينه بزاف. pour ce qui est des palettes à paupières tout simplement les deux اللي خدمت بهم le plus في هاد الشهر ديال مي هما هاد جوج. la Lorac Pro اللي خديتها من عند Iman Unique Shop et qui se présente comme ceci. donc فيها كاع لي كولور نيود فيها كاع لي كولور اللي غادي تبغي تخدم بهم. كاينين بزاف ديال لي مات بزاف ديال لي زيريزي يعني سي اون باليت كومبليت. هاد لا لوراك برو الي مانيفيك. انا هذه اللي ديت معايا لمراكش ملي كنت مشيت لمراكش غران بري. دونك عندكم هاد لا لوراك برو اي هذه ديال سيغما لا بريليانت اند سبيل بايندين
غنعرف نطقها pour finir j'espère. Donc هادي علاش كتعجبني parce que les couleurs elles sont un peu plus vives. هانتوما شفتوا لي كولور عندكم هاد لو جولي كوراي هاد لو جولي روز فلاشي بحال هكذا يعني الي بلو فيفونت هاد لا باليت ديال سيغما اي هادي كتعجبني بزاف حتى هي خدمت بها بزاف في هاد الشهر ديال مي. بور تيرميني بقى بوحدو مسيكن هضرت لكم على لونتي سان لو فيت مي ديال ميبلين دونك بقى بوحدو سي هاد لو ويت ان وايلد كو جو بورت دابا il est très très flashy j'adore هاد لا كولور ما كنتش باغا ناخدو حتى واحد لا في ان فيت كنت لقيت بها تماك سور بلاص في بيلا كوزميتيكس في ميغا مول تحت سي اون فوندوز اون اوتر مارك دو كوزميتيكس لي انغلود كنت لقيت بها باغازار تماك اي قالت لي لا كولور جاتك فنه خديها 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 نو لا غات با قالت لي خديها وخبيها حتى للصيف وديريها اي جو ريغريت با انها نصحتني بها سي لا بيرتي بيرسيمون فوالا لا بيرتي بيرسيمون غنكتبها لكم هنا ولا تلقاوها اون بار دانفو. Elle est juste magnifique la couleur ديال هاد لو ويت ان وايلد اون بليس لي ويت ان وايلد راكم عارفينها ما غاليينش دايرين 35 درهم عند بيلا كوزميتيكس. مازال كاتيجوري وحده ديال لي فافوري ماشي بحالي سي لا كاتيجوري فيرني ما نساوهاش. الوغ في لي فيرني مي فيرني بريفيري هاد الساعه مي فيرني بريفيري هاد الشهر ديال مي واحد منهم سي celui que je porte انا aujourd'hui il est juste canon c'est هاد لي فيرني ديال اسي ils sont top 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 de chez top. Alors hada c'est le Blossom Dandy donc c'est celui-là كاين le Blossom Dandy كاين هذا حتى هو il est beau le Chills and Thrills et هذا je le trouve canon انا كيحمقني le plus هذا هو اللي كيعجبني le plus c'est le Salt Water Happy. هاد لي فيرني ديال اسي فيهم نون سولمون دي كولور فنين دي كولور كيحمقوا دي كولور ديال هاد لا سيزون قلت لكم مع هاد لا سيزون ديال الربيع وديال الصيف نون سولمون هاد لي كولور سون مانيفيك توب تو سكو فو فولي مي لي فيرني اسي كيبقاو في الظفار كيبقاو لواحد الدرجه كبيره. انا عندي دي فيرني او بي اي ما كيبقاوش اوطون كو الفيرني ديال اسي انا اسي بقى ليا مينيموم في 10 سيمانه ما تقشر ما خياب ما هادي بقى شاد بلاصتو سون اوكان بروبليم. هاد لي فيرني اسي لا تونو ديالهم خطيره بزاف او بي اي سي با الكا او بي اي كيقدر يمشي ليا دغيا ما زعما ما عجبنيش اوطون كو هاد لي فيرني ديال اسي واعرين بزاف. لي فيرني ديال اسي كتلقاهم جينيرالمون في لي سونتر دو بوتي في المغرب كامل اي سونتر دو بوتي كتمشي عندو كتقدر تشوف شنو هما لي فيرني اللي عنده ديال اسي وتشري من عنده مي بيان سور سي بلو شير كو لا خديتيهم باغ اكزومبل من برا. Sinon, une autre couleur que j'ai adoré porter في هاد الشهر ديال مي سي هاد لا كولور نيميرو 330 ديال كيكو غادي تلقاوها عند اسماء اكسسوري شوب انا خديتها من عندها et c'est une jolie couleur lila هكذا une jolie couleur de saison qui est super زوينه بزاف. Et pour terminer deux autres couleurs اللي كيعجبني نلبسهم ولا نديرهم في هاد لا سيزون ولا اللي عجبني نديرهم في هاد الشهر ديال مي هو هاد الفلورمار لا CC Correct and Conceal en teinte numéro 002 Porcelain Pink هذا زوين. et هاد لو كيكو توين ستارز كيجي هو ولا كار ديالو هادي سي لا نيميرو 01 كانوا خارج 01 02 03 هادي سي لا 01 d'ailleurs je ne sais même pas واش مازال كتباع ou pas donc هادو j'ai adoré les porter. هاد لي فيرني كاينين عند اسماء accessories shop aussi. et puis pour terminer le coup de cœur اللي بلا بيه الفيرني والو الفيرني زيرو هو هاد لو سيشفيت. هاد لو سيشفيت ميرسي لا بيرسون اللي انفونطاتو ميرسي لا بيرسون اللي اخترعاتو. هاد لو سيشفيت خطير جدا. عرفتو ملي كتنعسو مثلا وكتكونوا درتو فيرني وكتنعسو كتقيسو مثلا هكذا كتنعسو بحال هكذا ولا شي حاجه كتنوضوا الصباح كتلقاو الفيرني ديالكم مخباز ولا مجروح ولا افيك سيشفيت سي با الكا كتصبغ كديرو كتصبر عليه ينشف شويه كتنعس الصباح ما كيكون عندك والو في الفيرني ديالك سي اون بينيديكسيون. هذا لو سيشفيت خطير بزاف. الوغ il est disponible عند دكتور ويماس شوب غادي نخلي لكم لو لين ديالها en barre d'infos. il est disponible عند دكتور ويماس شوب disponible aussi في لو سيت ديال ماكياليا مي ما كاينش شكون يجيبو لكم باسكو ليفر با au Maroc. دونك انا لو سيشفيت كناخذو من عند دكتور ويماس شوب جينيرالمون لي دو بروميير خديتهم من عند دكتور ويماس شوب دونك يمكن لكم تاخذوه من عندها. جو بونس داير واحد
100 درهم واقيلا ما عقلتش ما كنعقلش على لي بري شي ديزولي مي ان توكا الا لقيتوها نحاول ندير لكم لو لين اون بار دانفو. هذا كيخلي الفيرني ديالك كينشف دغيا كيخليه كيبري وكيخليك ما كتجرحوش دغيا ني كوا كو سوا. دونك هذا سي ان توب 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 دو شي توب. ما كرهتش ندير واحد ستوك قدو قداش ديال التجويد باش غير يسالي واحد لقى الاخر. فرانشمون il est top. Donc voilà, j'ai fait un petit peu le tour ديال les favoris ديالي ديال الشهر ديال ماي. كنتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم. خليو لي دي بوس بلو pour m'encourager à vous faire plus de vidéos favoris, top et flop etc. ما نبقاش نصبر من عام لعام عاد ندير لكم لا فيديو ديال لي فافوري ديالي باش نعطيكم نصائح وندير لكم ايغالمون لا بغيتو دي فيديو توب اي فلوب حتى هما كتبوها لي اون كومونتير لا كنتو باغينها. اي فيديو كنتو باغينها كتبوها لي اون كومونتير كومسا كنخلي لي سوجيستيون عندي اي مره كنطورني لكم دي فيديو اللي نتوما طلبتوهم ليا اون كومونتير. ما تبخلوش عليا داير بلي كومونتير ديالكم كيعجبني الحال ملي كنقراهم وكيعجبني الحال ملي كنقرا التشجيعات ديالكم. ça me réconforte كنحماق عليكم. je vous adore لواحد الدرجه كبيره ما vous pouvez même pas imaginer. نهار اللي ما كنتورنيش ولا ما كنهضرش معكم في سناب شات ولا في فيسبوك ولا في انستغرام ولا تويتر جي لامبريسيون كو ناقصاني شي حاجه خاصني غير نبقى جالسه وكنحك والسلام. دونك فوالا c'est tout ce que je voulais vous dire. نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف. جو في d'énormes bisous ونقول لكم نتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. بسلام عليكم.